Donc, bonjour. Aujourd'hui, on va faire le module ديال ajustage et soudage. Donc, qui concerne l'RVA. Donc, la première des choses, les instruments de traçage et de pointage. Donc, un instrument ou la pointe à tracer. La pointe à tracer, comme vous voyez, la forme ديالها, l'image ديالها, le dessin ديالها هو هاد لا فيغور اللي عندنا. دونك تيكون في الراس ديالو عنده واحد لونغل، دونك واحد الزاويه في الراس ديالو. Donc c'est quoi? C'est un instrument en forme de fer rond en acier dur affûté et trempé à l'extrémité. هو واحد الأداة، واحد l'outil اللي كنخدمو به en forme de fer، يعني من الحديد، من الفورم ديال الفير، rond داير en acier، من لاصي، من الفولاذ، dur قاصح، affûté يعني منجور من بحال القلم ديال الرصاص، منجور من l'extrémité ديالو، et trempé. شنو trempé هي ce sont des traitements thermiques اللي كنديروهم لي زوتي باش يوليو قاصحين وعنده يبدلوا لينا لي كومبورطمون ميكانيك ديالهم، يكونوا قاصحين ولا في لا ديوتي ديالهم ولا شي حاجه. دونك كنسخنوهم وكنعاودو نبردوهم باش يقصاحوا، باش تبدل الكومبورطمون ميكانيك ديالهم. دونك il peut rayer la matière des pièces à tracer، يعني ملي كنخشيو في لا بياس وكندوزو على لا بياس كيدير لينا واحد لاغاي، واحد الطريق في وسط من لا بياس. l'extrémité de la pointe à tracer étant affûtée، بما ان هذاك الراس ديالو il est affûté منجور، il faut prendre garde de ne pas se blesser. خصنا ناخدو لا طونسيون ديالنا، علاش؟ حيت يقدر يجرح الانسان. دونك فوالا غادي نوريكم واحد لا فيديو ايسي. دونك هاد لا فيديو اش كتبين واحد كومون فير ان تراسي سور اون بيير. دونك حنا هاد لي تراسي اش كنديروهم سور لي بييس ميتاليك، ولكن هاد لا فيديو غيورينا كومون. حنا غادي ناخدو هذيك لا بييس اللي عندنا هي اون بيير، حجر، وغنحطو بان بحال راه غنخدمو على واحد لا بييس ميتاليك. Pour réaliser un tracé sur une pierre, on utilise un réglé métallique et une pointe à tracer spécialement dédiée à la pierre. Donc شوفوا la forme de la pointe à tracer dédiée au métal. Pour le bois, nous utiliserons tout simplement un crayon à papier de menuisier. Donc كل واحد. Et pour la pierre, donc nous utiliserons le réglé métallique et شوفوا la tracé le tracé اللي عطا. Donc voilà. كل على حساب لا ماتيير اللي غادي نطراسيو، وعلى حساب لا بوينت اللي غادي ناخدو. كاينين دي بوينت كيليقوا البيير، وكاينين دي بوينت كيليقوا الميتال، وكاينين دي بيير دي بوينت اللي كيليقوا لو بوا بحال اللي عند النجار. دونك دوزيام انسترومون شناهي هو ليكير اشابو. شنو هو ليكير اشابو؟ ليكير واش اشابو سي ان انسترومون بحال عنده واحد لونغل ريكتونغل، زاويه قائمه. علاش؟ بور تراسي لي اما دو تراسي ولا دو فيريفي لي زونغل. سي ان انسترومون دو فيريفيكاسيون، يعني كنفيريفيو كنتاكدوا واش هاد لا لين اللي عندنا اللي تراسيناه واش نيشان، واش مقاد مع التراسي الاخر ولا لا، واش عمودي على التراسي الاخر ولا لا. دو تراساج وكنتراسيو به، حتى هو كنيوتيليزيو باش نتراسيو به بحال الريغلي. دونك il est en acier mi-dur rectifié، يعني mi-dur عنده ماشي دور، ماشي قاصح بزاف، ولكن mi-dur مي il est rectifié. علاش؟ حيت كنديروا ليه لا ريكتيفيكاسيون، يعني بحال كندوزو عليه كايط حرش من الجناب باش يبقى لينا لا فورم ديال ليطا سيرفاس ديالو زوينه. لي بريكوسيون ا بروندر، شنو هما الاحتياطات اللي خصني ناخذ؟ دونك مانيبيلي ليكير افيك سوان، يعني خصني نخدم به بواحد العنايه.
ايفيتي لي شوك اي لي كو، ما خصنيش نبقى نخدم بيه ونضرب فيه مع الحيط ولا نضرب فيه مع شي بياس اخرى ولا شي حاجه. دونك il faut faire attention. Donc le troisième instrument هو لو ريغلي سوبل. شنو هو لو ريغلي سوبل؟ ديجا شفناها في لا فيديو. هو مسطره واحد الريغلي مي لي غرادوي، مقسمه فيها تدريجات. دونك il est en millimètres. On travaille toujours avec le millimètre. Les mesures de la mécanique, il est toujours en millimètres. Aussi le centimètre, il est en millimètres. Donc, elle sert de mesure. Mais comme elle sert de traçage. يعني كان تراسيو بها بحال شفتوا في لا فيديو اللي وريتكم، راه السيد تراسا بها، ماشي ميزورا بها، ماشي عبر بها، تراسا بها. اللي اون اسي انوكسيدابل. لاسي ديالها اللي انوكسيدابل. شنو هي انوكسيدابل؟ ما كيصديش، ما كتوقعش ليه لوكسيداسيون باش يصدي. دونك il existe en plusieurs longueurs، يعني فيها العديد من بحال قلتي الاطوال. كاينه وحده فيها 100 ملم يعني 10 سنتيمتر، وحده فيها 150 ملم، وحده فيها 200، وحده فيها 300 و500 و1000. 1000 يعني راه متر في الطول. مي celui de 300 ملم يعني اللي فيها 30 سنتيمتر تقريبا سي لو بلو اوتيليزي. هذيك هي اللي كنستعملوها بزاف. لو بلو اوتيليزي اون لوتيليز توجور ولا la plupart du temps. Le réglé souple, mais il est souple. يعني بحال رخوة souple. كنقدر ندور شي قونت هادي نلعب بها كيما بغيت. Mais ces graduations sont fragiles. Les graduations اللي فيها هاد لي graduations التدريجات اللي فيها ils sont fragiles. يعني الا وراك شي عليها من هادوك القونت ديال لي غرادياسيون تقدر تهرس. il faut éviter les coups. يعني ما تقدرش تضربها مع شي بلاصه ولا شي حاجه. علاش؟ ولا لا فلام دو شاليمو. فلام دو شاليمو يعني الا كان عندك هذاك الشاليمو وقربتيها للعافيه راه تقدر حتى هي تخسر توندوماجا. ولا لي زارك الكتريك يعني باش تقدر تقيس بها شي ارك الكتريك يعني شي بلاصه فيها الالكتريسيتي ولا شي حاجه تقدر توندوماجا. دونك il faut faire attention. L'utilisation ديال traçage. Une pointe à tracer se tient comme un crayon en 3 doigts. يعني بحال كنشد كرايون ديالي en 3 doigts وكناخذوا لي كاره شابو وكنطراسي. نتايا ايفيدامون الا بغيتي تراسي ملي غادي تبدا appuyer suffisamment sur la pointe. يعني خصك تورك على لا بوينت مزيان باش ماشي ملي تبغي تراسي يتملص لك هذاك لا بوينت وتخرج على الخط ديالك. دونك ne repassez jamais 2 fois sur un même trait. ما تعاود 2 المرات فوق من لو تري. الا عاودتي غادي يوليو عندك 2 ديال لي تري. دونك il faut prendre attention. Il faut passer une seule fois. Position des différents instruments sur le débit. Si vous êtes gaucher, faites glisser l'équerre sur le bord droit de la plaque et tracez de droite à gauche. يعني إلا كنتي gaucher غادي تاخد l'instrument غادي تحط بعدا لا بياس sur le débit. le débit هو اللي كنحطو فوق منو لا بياس توجور. إلا كنتي gaucher غتبدا من لا droite لا غوش. سي ايفيدون غتشد بلا دروات ولا غوش غتراسي بها. يعني غتبدا من لا دروات لا غوش. الا كنتي يمني غتراسي بحال هادي اللي عندنا في لا فيغور هنا. غتحط وغتشد بلا غوش وغتراسي بلا دروات وتبدا من لا غوش لا دروات بحال اللي عندك هنا. صافي الا كنتي غوشي غتقلب